السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا الحصان ده حصان صغير 3 سنين، لسه ما يعرفش أي حاجة عن جهاز اللونج. أنا نفسي ما أعرفش بصراحة نظامه إيه، ما شغلتوش قبل كده. حبيت أخلي التجربة معاكم تجربة حية من غير ما أحاول أعمل أشوفه أختبره أشوف نظامه إيه. فخلينا نشوف علشان حتى نعرف إزاي لما يكون حصان مش واخد على جهاز اللونج أو مش واخد على اللونج بصفة عامة نقدر إيه نخليه يشتغل. طيب هو هيرفض تماما انه يتحرك في التروت، وهينزعج جدا من اللي في بقه. اوكي خلينا ووك. طبعا انا عامل الجهاز دلوقتي خالص من غير اي بريشر. طيب دايما نفتح للحصان مجال انه يتحرك، خليك وراه خاصة الخيل الصغيرة. تمام اوكي شايفين كل ده؟ انا مش عايز اعارك معاه خالص، يعني هو بس بيتعرف، بيحاول يتأقلم شوية مع البساوة. تمام كل الموضوع بالراحة، لانه الجهاز ده بدون عقل ممكن يكسر حصان. ماشي هنبدأ تاني. شوفوا لحد دلوقتي ما عملناش اي حاجة من الجهاز، ما شغلناهوش، احنا بس خلينه مرخي خالص بحيث ان الحصان يتعود على اللي ورا رجوله ده. اوكي تاني. طبعا ما عندوش اتزان، ما عندوش لياقة، ما عندوش خبرة، ما عندوش اي حاجة، الدوائر عنده صعبة قوي. طيب فكرة ان هو يكون كولكتد موضوع مش سهل بالنسبة له، فطبيعي يعني ما تحاولش تكسر رقبة الحصان في اول مرة تشغله فيها، لحد بس ما يبدأ يعمل لك الدوائر العادية. اوكي الدوائر العادية. طبعا بحاول مقصر اللونج شوية علشان خاطر الحقه بس كده، ودايما ايدي بكون انا وراه كده. تمام عشان يتعود، بس لانه الاول مرة الخيل بتشتغل لونج ما بتحبوش ابدا، بيفصل كتير. فايدة اللونج بقى انه بيعود الحصان ان هو يستمر في التروت او يستمر في الكانتر. اوكي يعني بيسهل على المتدربين بعد كده انه لما يركبوا حصان تروت هو عنده لياقة وبيستمر في التروت، وكانتر هو عنده لياقة وبيستمر في الكانتر. ده شغل اللونج. واللونج قلنا دايما يعني مهم جدا لخيل المدرسة، لانه انا عندي دايما لما يجيني حد بيجنر لازم يركب معايا على اللونج الاول. طيب لو كانت خيل المدرسة لازم تكون شاطرة في 3 حاجات: في اللونج في المرتبة الأولى، وفي الأرضي، وفي القفز. طيب في خيل طبعا بتكون بيجنر ما بتعرفش تقفز، بيحطوها في البيجنر، بس يعني المفروض الخيل اللي هي في الادفانس تكون مؤهلة ان هي تشتغل لونج، ومؤهلة ان هي تشتغل أرضي، ومؤهلة ان هي تقفز. طيب بالراحة كل ده انا ما بحاولش، انا بتكلم معاكم عشان ما بحاولش احط براشر. شوفوا بدأ يشتغل طبيعي، ما بحاولش احط براشر عليه. هي الفكرة الخيل ذكية جدا جدا جدا، خلاص فهم، لانه الاسهل انه يمشي بالطريقة دي مشي. اوكي كل شوية بعض الاوقات هيفتكر انه في حاجة ماسكاه، ممكن يروح متمنع وبعدين يلاقي انه بيتوجع في بقه، يقول لا خلاص همشي، لانه اللي ماسك بقه رجوله فقوية. ودايما الخيل عندها يمين ويسار. يعني ايه يمين ويسار؟ يعني جهة اسهل من جهة في الكانتر، فهنطلع كانتر بيطلع غلط. شايفين؟ حنين من فضلك زومي على رجوله. تاني يطلع غلط برضو. بدأ يبدل اهو. يلا الحصان عارف ايه اللي بيريحه، ايه الاسهل بالنسبة له، فبيدور عليه. طلع صح بالخلفية وغلط بالأمامية. كل ده شايفين هيزبل. بس طبعا الزبالة خوف. الخيل اللي بتزبل في الميدان لما تكون داخلة الكورس او لما تدخل الميدان، اي حصان يزبل بيبقى خوف. طيب فعشان كده عودونا ان احنا لما الحصان يزبل نطبطب عليه كده، نقول له اطمن ما تخافش. يلا
يعني هو ليه خايف؟ خايف لانه الموضوع ده جديد عليه، جديد عليه، هو مش عارفه. طيب مش عارفه. اللي لازم اعرفه ان الحصان ده عنده قوه يقطع الجهاز ده 500 الف حته، سهل. فانا خليني بعقل جدا، بتعامل مع طفل صغير عنده 3 سنين، بمشيه كده بقول له تعالى نحبي تاتا تاتا يعني. الحين التروت اتظبط نوعا ما، يعني بدأ يعني يلحق بعضه. طيب نقدر نظبط الكانتر دلوقتي. طبعا دايما بأهل الخيل شغل على اللونج، اوكي، ومش عارف هو يستمر، مش عارف يستمر في الكانتر. يعني لو طلعنا حصان تاني هيستمر، لو ركبنا الحصان ده لحد هيعاني معاه. ليه؟ لانه ما عندوش استمراريه لا في تروت ولا في كانتر، ولا حتى عارف يعمل دايره. اوكي، مش عارف يعمل دايره. طيب فهبدا تاني احركه، هيطلع غلط برضو. غلط برضو. شايفين؟ مفيش اي خطوه منتظمه، مع ان الحصان ما شاء الله حجمه كويس جدا. طيب بس مش عارف، يعني حتى الخطوات العاديه مش عارف يمشيها. اوكي، ودايما الدوائر بالنسبه للخيل او بالنسبه لرياضتنا مهمه، انه كل الشغل عندنا دوائر. يعني عايز اخد خطوه منه كانتر بس صحيحه، مش عارف. شايفين؟ يعني موسع له، انا مقصر الرين وموسع لنفسي. يعني لو حنين جابتني هتشوفني بمشي مع الحصان مش واقف في حته واحده، لاني مش عايزه يلف في دايره واحده ضيقه، وفي نفس الوقت مش عايزه يبعد عني، لان لو بعد عني مش هيمشي. شوفوا كل ده غلط، كل ده غلط. يلا يعني جدا معاناة عشان تروح تقول لمبتدئ مثلا تعال اركب الحصان ده وهو مش مؤهل لللونج، هو مش عارف وانت مش ظابطه في اللونج، مش عارف يمشي دايرة على بعضها تروت او كانتر. موضوع جدا صعب، صعب ان انا ارمي كل المشاكل دي على مبتدئ مثلا واقول له الحصان انت مش عارف تمشيه ولا حاجة. لا، لازم الحصان يسيب لي نفسه في اللونج ده، يشتغل زي الناس. الحصان ده انا هحفظ الفيديو ده وهتشوفوه، وبعد شويه هوريه لكم الحصان ده في اللونج هيبقى عامل ازاي. شايفين؟ كل ده غلط. اوكي، تروت. خليني اغير الناحيه التانيه عشان تعرفوا انه جدا الدوائر صعبه على الخيل، صعبه جدا. لو كانت ضيقه صعبه، انت لو سبته دلوقتي هيجري عادي، انما في الدايره صعبه عليه، لازم يؤهل في الدايره. خلينا نغير الجهاز. هو باي حنين بتقولي لو معاند بلاش، فبقول لها لا بالعكس، احنا عاوزين ده، عاوزين نوري الناس ده، مش عايزين نبين لهم الحصان وهو تمام علشان يقولوا لا ده هو متعلم. لا، ما هو احنا بنعاني برضو. يعني الخيل اللي بتجيلنا زيرو، فبنقعد معاها من البدايه كده. طيب نبدأ نشوف الجهة دي. اوكي، الجهة دي كويسة. شوفوا انا لسه قايل لكم انه الخيل عندها جهة غير جهة، زي عندنا بالظبط يمين ويسار. هي عندها يمين ويسار. في حصان بتلاقيه كويس في اليمين يقدر يطلع، لو طلعناه هيطلع صح اهو. اوكي، طلع صح على الجهة دي، يبقى عنده المشكلة في اليسار، فمحتاجين نشتغل على اليسار اكتر. اوكي، بس برضه ما عندوش استمرارية، مش عارف يستمر. دي من ضمن المشاكل اللي ممكن تواجه الناس، ان الحصان ما بيستمرش في الكانتر، هو مش متعلم يستمر.
اوكي، هيقطع كتير. عشان كده دايما بيقولوا انه من ميزه اللونج انه بيعلم الخيل الاستمراريه في الكانتر. خلاص طلع كانتر، يفضل مع الفارس كانتر لحد ما الفارس يقول له استنى. انما لو هو مش متعود مش هيطلع تروت تروت تروت. شايفين؟ ومش قادر يعمل اتزان، هو ما عندوش. اوكي، ها ها، شايفين؟ ياخد له خطوتين وبعدين يتعب، يقول لا مش عايز. ها، فانا لما افضل وراه بقول له استمر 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 استمر. لما حد يركبه يقول له كانتر، يفضل هو كانتر لحد ما الفارس يقول له استنى. خلاص كده كفايه الكانتر. ها اهو. فمن ضمن من افضل الميزات في الكانت في اللونج انه بيعلم الحصان دايما الاستمراريه سواء في التروت او في الكانتر. اوكي، ها. اهم حاجه انا اسيبه كده يعني. تعالوا نعمل حاجه اخيره. او باي او باي، خلينا تروت شويه. تروت، ها، وقف، عايز دايما يقف. اوكي، هو خلينا شويه تروت. بعد كده يعني هوريكم الحصان ده بعد شويه قليله هتحطه في التروت هيفضل تروت، هتقول له كانتر هيفضل كانتر لحد ما تقول له تروت. اوكي، بس خلاص هو هيفهم، مش يعني اكتر ما عضلاته هتقوى هيفهم الموضوع. هو عايز مني الحته دي هعمل الحته دي، عايز مني الحته دي هعمل الحته دي، انما هو بيستفهم مش عارف يعمل ايه. ها، تروت. طيب هقول لكم حاجه بقى اخيره. او باي او باي. طبعا الجهاز ده على حسب ما انا عايز. انه قالوا ايه، انت امتى تحط الجهاز هنا وامتى تحطه تحت وامتى تحطه في الجنب. انا حاطه دلوقتي عادي خالص. طيب لو انا عندي حصان بيرفع بينزل، يعني مثال مثلا جت ساره اشتكت لي من حصان انه هي راكباه بينزل راسه كتير في الارضي. مطلوب مني بقى ان انا احطه على اللونج شويه وارفع له الحته دي كده. شايفين هو عايز يخلص من الجهاز باي طريقه. اوكي، اروح حاطط الجهاز على الحته دي واشغله على الجهاز بالطريقه دي. لما تيجي هي تركبه تلاقي الحصان اوريدي ما بيقعدش يسحب لتحت. طيب عندي حصان راسه لفوق بزياده، تمام، بيطلع راسه لفوق، هحط الجهاز تحت. طيب تحت بحيث ان الحصان يشتغل كده. عندي حصان كويس قوي عايز اشغل كل جسمه، او انا بحب كده انه انا ببدا بالحته بتحت، اخليها لتحت كده. طيب انا هعمل حاجه انا متاكد ان الحصان ده مش هيقبلها، بس خليني اشوفها. خليني اشوف حاجه معاكم. اني هبدا انزل ده لتحت وهشوف هو هيقبل ده ولا لا. انا اظن انه مش هيقبله، تمام، لانه هو مش متعود يشتغل متجمع. يعني لو قبله هيبقى حصان بطل يعني. بس انا حابب ان انا اوريكم ان هي برضو فيها خطوره. لو انا جيت بدات بيها فيها خطوره، خاصه مع الخيل اللي هي الصغيره. اهدى شويه، اهدى شويه، اهدى شويه. طبعا هو عايز يطولني باي طريقه، بيجيب رجله ويجيب. طيب ها، خلينا نشوف هل هيقبلها ولا لا ان انا نزلت الجهاز تحت. اوكي، اوكي، شاطر والله. يعني ان هو يوافق انه الجهاز يكون تحت ويشتغل بالطريقه دي حتى لو كان متقطع، فهو بطل، برافو عليه.
انه عادة الخيل بتخاف قوي لما الجهاز يكون تحت ويبدأ يميل راسه كده. هو مش مميل راسه، هو بيحاول بقدر المستطاع يقاوم، بيفتح بقه على الاخر، محتاج نوز باند. بس اوريدي بدأ يفكر شوية بعقله انه ما يخافش من الجهاز وخلاص. طيب شايفين احنا ما عملناش دايرة عدلة. تخيل بقى لو حد ركب الحصان ده وطلبت منه انه يدخل دايرة، هيدخل دايرة ازاي؟ اذا كنت انا حاطط بساوة وماسك لونج وماسك كرباج ومفيش دايرة عدلة. يعني شايفين يدخل من مكان ويطلع من مكان، يدخل من مكان ويطلع من مكان، يدخل من مكان ويطلع من مكان. مفيش دايرة كده، مش عامل دايرة، ما بيعرفش يعمل دايرة كده. فلو انا جيت طلبت من حد قلت له اركب الحصان وادخل لي في دايرة، طب هيدخل في دايرة ازاي اذا كان الحصان نفسه مش عارف يدخل؟ مفيش حد اقوى من الخيل. يعني مستحيل اني اعمل دايرة كويسة بشكل حلو وحصاني مش فاهم معنى الدايرة في اللونج. عشان كده اللونج بيأهل الخيل كمان تعمل دواير كويسة، بيقويها، بيخليها تعمل دواير إجبارا. ليه؟ لأن هو ممسوك برجوله الخلفية، يعني هو اللي بيشغل نفسه دلوقتي، ممسوك برجوله الخلفية، فمش عارف يقاوم. قوته ضد بعضها، رجله الخلفية ماسكاه بالبساوة وواحد وراه باللونج والكرباج. فلا انا بحاول اطلع بس في النهايه هشتغل. اوكي، كل شويه يقف، وقف كتير قوي. الفكره ايه بقى؟ اني ارضى بيه خطوه واحده. يعني لو عمل لي خطوه واحده ارضى واقول له شكرا. لو سمع مني ان الجهاز بالطريقه دي اقول له شكرا. اوكي، بس انه بس يتعلم. بعد شويه هتلاقيه اوريدي هو من نفسه بدأ يعمل اللي انت عايزه. شايفين؟ كل الدوائر جدا سيئة، بس برافو عليه ان هو في خيل بتتمنع من الشغل تماما. برافو عليه ان هو يعني قابل كده. انا المفروض اقف في نص الدايرة والف كده، بس كده شوفوا هيعمل ايه هنا. ها اوكي. الدوائر الضيقة او الدوائر بتبقى على الكتف بزيادة، فعشان كده الخيل ما بتحبهاش قوي. يعني موضوع الخيل مدارس ما بتشغلش لونج، لا مش حلوة ابدا، مش حلوة ابدا. اوكي، خلي الحصان، خلي الخيل تتعود، خلي الخيل تتعلم، خلي الخيل تسهل على المتدربين علشان يبقى الدنيا حلوة. خليهم يحبوا التدريب. عادي، بس قول له يلا احنا عايزين نمشي. الفكرة انك ما تقدرش تضربه جامد قوي هنا، انه ممكن يتقلب على ظهره، والدنيا تحوس يعني. بالراحة فهمه، انا مش عايز بس منك غير انك تمشي بس. اوكي، يعني الحصان عرق جدا مع ان احنا ما اشتغلناش كتير قوي يعني، بس عرق من كتر العصبية والخوف والتوتر، اول مرة اعمل كده يعني. اوكي يا حنين.